انت نقزتي. ايوه، انت عندكم خاوة. انا لا. ولدتي انا قاع لا نخلي عني قرايتي، بغيت المدرسة. نتخلى عن قرايتي وهاس لا يتوحى. لا نعاونك في شغل الدار. شغل الدار كرهانة منه. ايوه، انا بعد قراية نهائي وافية من المدرسة. نهائي وافية من المدرسة، هاي يجي تقول هذا. أنا زينب غير مول بوتيك كمان ندي. ذاك عالم بيه، يا غير جايب لك أخبار أشبه من ذاك. تيا قومي فوق جبيد نشرب. الأخ، لا سيدي محمد هذا جارنا. جبرته قبيل وطرى لي خبر. ياك الخير. لا الخير، قال لي عنه يختار يعود في حوزته. حوزتنا مع مين؟ مع زينب. زينب أنا معها في مول نعطي السيباني فارق عبرو، نعطيها المنت. الخير ما يعرف حد فاش. الشيباني ما قطع عيب. اللي عيب الا الناس اللي ماشية الروس، الشباب شويبات ماشيين روسهم ولا في كفالة ولا في سبة واحدة. حد جبر كفالة لا يعطيها من توتو. ابدا أنا ياك معني واسيت. ما معنى أن قباو منت نعطيها السيبان فارق تاريخ. ياك معني قد نعدلو. مان الله، مان الله. إيه؟ مان الله. اس، اس، راعي، راعي، اس. أهلا وسهلا. أهلا. أهلا. ايش طارق؟ مرحبا وسهلا. لاباس عليك؟ مرحبا بك. ياك لاباس؟ ايش طارق؟ تفضل. تفضل اجلس. مرحبا وسهلا. مرحبا وسهلا. ما شاء الله. يا الخير. لاباس، ما شاء الله. ياك لاباس؟ ايش طارق؟ ما شاء الله. ما الأحوال؟ زينين. ايش طارق؟ ما شاء الله، الحمد لله، لا خير إن شاء الله. لاباس، ما شاء الله. ايش طارق؟ إن شاء الله. لاباس عليك؟ ايش كيف؟ مرحبا. الله. لا، لا، كنتم. مرحبا. An ko gonduɗaa? Sikkata ko mi nani pulaar ɗon ko fof gorko nayeejo mbiɗa rewanta. Kamɓe yiɗaa ɗum. Min ndokkanno gorko nayeejo sukaaɓe ɓe ndesata, waawi resde ko worɓe mawɓe ɓe, ko ɓeen nganndi no galle jogortee, ko ɓeen mbaawi resde. Ko mawɗo waawi resde suka woni anndi galle no waɗatee. Min njiɗmi ko yaa rese, mi sellaani. Njiɗmi ko yaa rese, jooɗoɗaa e suudu ma haa damma. A nani, worɓe sukaaɓe ɓe ndesata, resata ko mawɓe ɓe. So a jaɓii minen ko on min ndokku ma mbo jogii kala ko njiɗɗaa o waɗanan. Kala ko njiɗɗaa o waɗanan ma, jooɗoɗaa e suudu ma gila mi maayaani. A nani, min ko ɗum woni ko kaalan ma, ɗum woni ko mbi'i ma, ko ɗum. لو كان بركتي معايا حد. معايا بركتي زينب والله مريم، ما بركتي الوضعية كيف. السلام عليكم ورحمة الله. ياك مانك حاس بشي؟ لاباس. انت واقف. صورتي عنك شايف شانك شو. ولا أحمد تقول؟ أحمد تمام وسارة. هذا ما ترى. ها؟ انت قوي فوق شوي ما نشرب. تقريبا لا، حد يجبر، حد يداوي. مزور. مزور ياسر. خلاص. هاك. هذه قضية كاتب على راسي، قضية الطفيل. الطفيل. قدر لي. قال لي تقرا. شو؟ شو؟ إياك ما رأيت هناك شي مكدر. وش لا رزقت وش هو في مولانا تعرف. بسم الله الرحمن الرحيم. بابا، انت مالك؟ بابا، مالك؟ بسم الله. أخذي عنه شوي. بس ولدي، أخذي عنه شوي تو. إيه. الله سبحانه يجل حامي منه. أجي. وكرعين. الله أكبر. أختي، تمتاكلين ينفضني قلبي، أنا الروح حاسة بها، الله يعطيني خير. أنا عارفة أختي شي. لا تملين، ما نعرف كل شي حاسة بالواي والله شي ما نعرف شنو إلهي خلقني. أنا قلت لك هاكي شربي، بعد قاع سمي، بعد قاع بردي قلبك شوي. شربي. لا يا أختي، اللي قلت له. قلت أنا قاع ما نعرف كان نعطيك كاس، والله ما تيت نعطيك كاس. أبدي، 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 أنا الكاس قاع ماني حامل. هذا لو هي الكاس نهارين والله قاع ثلاث. بسم الله. قلت لك ما تقيسي فيها الطب، انت قاعدة به ليش؟ طب هون، طب قريب. أصلا هون طب قريب، تلفنوا على حد يجي يلحقنا للطب. حد في مرض ما يقعد بيه. مرض انت تقعدي بيه يتراقب. حد في مرض يشبه اللي يقيس به الطب يعرف مرضه شنو. ايش اللي قاعد ده؟ اترك الشغال، مشى. أو شو وسيتي؟ لا، الحمد لله، الله نزلت مع الشبية ترى. الشغالة ما جات. شغالة ظهر لي مولانا عنها ما هي جاية، الوقت مشى. ونحن راك ملي نصغن. مصيب. تقدر حين تبنى المصطفى يطفى قلنا شنو نتغدى. هذا يتغدى بالمطعم، أنا مريضة. ما خالك، خليك تتغدى بالمطعم من نتغدى وقتي بالمطعم، صرت نوع يخلع. مثل ما قاعد يقدس، يتغدى بالمطعم في المطعم. المطعم راه فيه الطعام الزين، حسن. حال. يعني نتغدى به والله إن شاء الله. حس المطعم. المطعم طعامه زين ما شاء الله. حر. ايوه. لا عيت تمني نتغدى به. تعرفين المصطفى تغدى ليش نتغدى به. ايوه، وصيه العجلة. غنينا عن الشقال. السلام عليكم. السلام. ياك لاباس، ياك خير؟ ما شاء الله، الحمد لله. زينب، تفضلي قعدي لا. تفضلي قعدي لك فوق. شنو واسين؟ ما شاء الله، الحمد لله. تبارك الله، ما شاء الله. فطار يا خير. كيف حالك؟ فطار يا خير. ياك الخير يعني. ياك ما يوجعك شيء؟ صار فيك يا خير. وش ما سيتي؟ لاباس، الحمد لله. ايش حالك ياك معافى؟ ياك الخير عليك. ايش طارق؟ طارق فيهم الخير. حالك يا بنتي ياك معافى؟ ياك ما يوجعك شيء؟ ياك الخير عليك. ياك ما تفضل فتيها قبل الساعة يا أمي. الله يديم مرحبا بك وسهلا. ايوه يا ولدي، اللي شافت لي والله جن. يا ولدي، انت يا اخويا تمشي من عندي طالع تجيب لي الرواية، ما نعرف كان هي انس ولا جن. ذاك الرواية شنو؟ هذه اختي لا واحدة جاتني دخلت لي في المكتب وفي حالة يرثى لها، وتو جبتها لكم، أنبني ضميري جبتها لكم تو شوفوا لها. أنا والله يا ولدي ما نكره تجيب لي شيء يسوى شنو ما حكمتوا بيدي العشرة. يسوى لي شنو يوقي هي مسيكين. إن شاء الله يا ولدي اللي قلت لي حق. أنا ربيتك لا على شي صالح يا ولدي، وتعدل لا شي صالح. هاي قلت لك، اللباس واخذ القدام صالون، ما نطرح بيه اللباس.